دونك يا طلبة السلام عليكم. وعليكم السلام. Euh, donc pardon pour ce retard. Donc أخذنا شوية زعما كنت بالك جماعة ما ينوضوش بكري ولا. دونك لا ديرنيير فوا نكملوا برك بدينا لا ديرنيير فوا طلبة في l'exemple d'application se forme on dirait عندنا un exercice d'accord se forme d'application. اوكي un exemple d'application كيما راكم تشوفوا في لافيشاج تاع لو كور. Oui, monsieur. Oui, chef. اوكي دونك في l'exemple d'application هذا نيميرو 1 راح نخدموا تقريبا واحد 3 زيكزامبل باش نفهموا l'optimisation électrotechnique. سي لا كونسيبسيون اسيستي par ordinateur optimisé يعني داخل فيها لاكس تاع l'optimisation des moteurs linéaires d'accord. شرحنا كيما على بالكم البرانسيب فونكسيونمون تاع لو موتور لينيير هذا قلنا باللي فيه دو بارتي عندنا لانجيكتور ولا البريمير لانجيكتور ولا البريمير داكور وعندنا بون كنا عندنا لانجيكتور ولا البريمير ها هنايا لانجيكتور فيه سكون ابل لي زونكوش ان سيستيم تريفازي كي فا se répartit au niveau تاع لي زونكوش تاع البريمير داكور سي لانجيكتور. وعندنا لاندوي تاعنا داكور. لاندوي تاعنا فيه الالومنيوم اون بلاك تاع الالومنيوم وين بلاك تاع الحديد داكور. دونك عندنا لاسي اون سكوندير يعني بون لاندوي سي سكوندير لاندوي سي سكوندير داكور. دي كورون اندوي فون se développer au niveau de l'induit. Donc l'interaction entre le champ inducteur ou le champ induit avec la force de poussée. D'accord. Donc وشفنا طلبة شفنا طلب l'équation du champ, la modélisation par élément fini, le calcul pour le calcul de champ. Normalement, non. Quelques caractéristiques de moteur linéaire et induction. D'accord. Je vois les caractéristiques principales. On a l'expression des forces, l'expression les forces électromagnétiques. Donc, la force électromagnétique est à la base. Qu'on a la force électromagnétique ou la force de poussée. D'accord. بما تقابلها ولا يقابلها لو كوبل في لي ماشين تورنونت داكور. كاين دي ميثود بزاف بور لو كالكول تاع لي فورس الكترومagnétique في لي موتور لينيير. حنا نسربيو لا ميثود دو لورنز ولا لا فورم دو لورنز وين الاف هذه ماذا تساوي سي ال داكور لانتيغرال دوبل تاع جي جي فيكتوريال بي دي اس داكور. دونك عندنا la force électromagnétique. D'accord. Soi-disant que c'est le primaire. Avec les encoches et tout ça. D'accord. Donc, il y a des bobines qui se retrouvent là. On a des bobines في les encoches. On a un système triphasé ABC. Essentiel est que trois phases هنايا. D'accord. A ou B ou C. D'accord. هذا le primaire. D'accord. وعندي ce qu'on appelle le secondaire هذا. secondaire هذا فيه une plaque d'aluminium. D'accord. هذه بالحمر هو سكوندير. وعندي هنايا سي هذا الحديد. دونك هذا سي البريمير
ou l'inducteur ou c'est secondaire. D'accord à Talaba. Donc l'interaction بين البي تاع secondaire والبي تاع البريمير واش تعطي لك دي فورس اوكي دي فورس الكترومغنيتيك داكور des forces électromagnétiques اللي راح دونك فير لا بوسي تاع الانجكتور هذا ولا دونك الانجكتور هذا ولا البريمير راح يتحرك داكور راح يمشي ان موفمون ان ترانسلاسيون داكور دونك الطلبه لا فورس هذه جينيرالمون كاين بليزيور ميثود مي حنا نحسبوها بلا ميثود دو لورنس ماذا تساوي سي لا لونغور الانتغرال دوبل تاع البي vectoriel G ds. D'accord. Ok, à Talaba. Donc, le B à Talaba, c'est le champ BS. D'accord. Ou le G, c'est le courant qui est circulé dans les bobines. D'accord. Les courants qui est circulé dans les bobines à Talaba. Donc, j'ai un conducteur par exemple. Un conducteur. D'accord. Traversé par un courant G. هذا هو الكونديكتور. وعندي ان شون مغنيتيك هكذا بي. هذا الجي يمثل لك البريمير وهذا البي يمثل لك السكوندير داكور. راح يصراو دي فورس على لو كونديكتور هذا داكور. ليكسبرسيون ماتيماتيك تاعهم donc il y a généralement c'est G, c'est la densité de force, d'accord, la densité volumique, c'est G, هذا vectoriel le B, d'accord. كما راكم تشوفوا هنايا L, هذه c'est la longueur تاع les conducteurs fois ds, la longueur تاع الكونديكتور كي تجي تهز انت عندك هنايا الانجكتور عنده longueur وعنده une surface هذه هي le L وهذه هي la surface d'accord دونك هنايا تبقى لك هذه تبقى لك بون كي تضربها في ال فوا دي اس سي الفوليوم دونك هذه كامل سي دي نيوتن بار متر كوب كي تزيد تضربها في ال والاس ال والاس سي الفوليوم راح تولي لك بالنيوتن داكور. شوفوا ليكسبرسيون هنايا سي اف ال l'intégral à la surface, donc tous les L, c'est S, L fois S, G vectoriel B. D'accord, G vectoriel B fois L, S. Donc, l'unité dialo, c'est le mètre cube. D'accord, et G vectoriel B, c'est des newtons par mètre cube. Ça va le mètre cube par mètre cube, c'est newton. Ok, donc, un conducteur traversé par un courant. Plongé dans un champ magnétique, le conducteur va subir des forces électromagnétiques G vectoriel B. D'accord. شفنا طلبة باللي هذه la force فيها deux composantes. Donc عندنا هنايا le G هذا et la densité des courants de conduction qui circulent dans un élément de surface ds. D'accord. S est la surface longitudinale le primaire, d'accord. La surface est la surface longitudinale le primaire. في ال 2D donc la force هذه مع واش كنا حنا الاف الا كان نعتبروا كنا سي جي فيكتوريال بي. هذا الجي عنده ان سول كومبوزونت سويفون زد داكور الطلبه باسكو تاع الموديل لينيير. شوفوا هام لي زونكوش هنايا لي زونكوش هنايا دونك لي كورون يكونوا سويفون زد. هاي الزد هنا اوكي. لي كورون يكونوا سويفون زد اوكي سويفون زد اوكي يا طلبه. دونك تساوي جي زد والبي عنده دو كومبوزونت اللي هي بي اكس bx donc plus by. D'accord.
كنا l'induction magnétique في 2D عندها دو كومبوزونت البي اكس والبي واي. كي نديروا الفيكتوريال هذا واش راح نجبروا؟ راح نجبروا دوز اكسبريسيون تاع لي فورس الاف اكس والاف واي. الاف اكس والاف واي. دونك الاف اكس لو اف اكس يعني تكون سويفون اكس ماذا تساوي؟ هاي عندك هنايا سي بون كي نقولوا ال فوا اس تبقى لك الجي اللي هي الجي زد كما تحب تسميها فوا بي واي فوا الفوليوم هذاك داكور فوا لو فوليوم اللي هو ال فوا الاس داكور. وعندنا الاف واي ماذا تساوي؟ سي جي ولا جي زد داكور فوا بي اكس فوا الفوليوم داكور. دونك فينالمون عندنا دو فورس طلبه، عندنا دو فورس وحده سويفون اكس وحده سويفون y. D'accord. La force électromagnétique développée par le moteur linéaire هذا. Est-ce que c'est clair à طلبة؟ راكم فاهمين عليا؟ اوكي. شوفوا الطلبة. عندي أنا هنايا عندي لو بريمير. عندي لو بريمير داكور. البريمير فيه دي زونكوش ولا نرسم اون انكوش برك داكور ولا زوج تاع لي زونكوش. عندي باغ اكزومبل هذه هي لونكوش تاع البريمير داكور اون انكوش برك داكور. دونك هذا الكونديكتور ترافيرسي بار جي داكور. وعندي السكوندير ها هنايا اللي يعطي لك لو بي تاعك بي. اوكي لا فورس منين تجي؟ سي لانتراكسيون بين الجي والبي. يعني الجي يعطي لك ان شون وعندنا البي تاع السكوندير داكور. دونك لا فورس هذه ماذا تساوي؟ سي جي فيكتوريال جي فيكتوريال بي. دونك واش راح يصرى؟ هذا البريمير هذا راح يتحرك داكور بار اون فورس. دونك عندها دو كومبوزونت قلنا الاف اكس والاي داكور عندها دو كومبوزونت. اوكي الاف اكس تكون عندها علاقه مع الاف بون الاف اكس تكون اون فونكسيون تاع البي واي. وما تتخيلوش نتوما باللي البي اي سويفون اي داكور. البي متواجده في البلان او اكس اي الطلبه. دونك الاف اكس تكون اون فونكسيون تاع البي واي والاف واي تكون اون فونكسيون تاع البي اكس داكور. هذه هي لا فورس الكترو مانيتيك. اوكي يا طلبه. دونك هذه لا بيرفورمانس الاولى راح نماكسيميزيو لا فورس دو بوسي يسميوها لا فورس دو بوسي. لا فورس دو بوسي هاو عندنا البريمير هذا. دونك راح يعاني من دي فورس دو بوسي داكور باش يتحرك لك بار اون فيتاس لينيير في داكور. هادو سي دي فورس. حنا راح نماكسيميزيو هذه لا فورس. راح نشوفوا كيفاش نماكسيميزيو هاد لا فورس دو بوسي داكور. هذا سي لو بريمير le primaire تاع الموتور. اوكي هذه لا بريمير كاركتيرستيك. لا دوزيام كاركتيرستيك ليكسبريسيون فاكتور داكور. ليكسبريسيون تاع c'est un facteur تاع لي بويسونس داكور. لو فاكتور لي كيلو وات. لي كيلو وات سي لا بويسونس اكتيف ولا رياكتيف؟ كيلو وات الطلبه. Active, monsieur. D'accord. Donc, la deuxième performance, c'est le facteur هذا. Le facteur. Donc, c'est le facteur 2. أول حاجة شفنا لي فورس، ثاني حاجة راح نشوفوها فاكتور سي دي كيلو وات على
les kVA. D'accord. Donc, les kilowatts, c'est la puissance active, ou le kVA, c'est la puissance Apparente. apparente. D'accord. Donc, pour évaluer le facteur HADA, les kilowatts à le kVA, qui est une caractéristique de performance importante, c'est une performance importante pour le moteur linéaire à induction. D'accord. Qui correspond à le facteur HADA là-bas. Comme tu vois هنايا. Donc, le facteur HADA, les kilowatts à le kVA, c'est le rendement fois le cos phi, le rendement fois le facteur de puissance. D'accord. وتساوي finalement une opération, une simple opération mathématique, راح تشوفوا باللي ماذا يساوي c'est fx fois v على sa. D'accord. Finalement, donc fx هذه c'est la force اللي حسبناها, la force de poussée, la poussée اسمها la poussée ولا بما يعادل le couple les machines tournantes. D'accord. C'est la puissance apparente. D'accord. La apparente. OK. Donc, donc, les kilowatts. D'accord. Les kilowatts, c'est la puissance active, c'est la force Fx fois la vitesse. La puissance, les machines alternatives, c'est le couple fois la puissance. Les machines linéaires ou les moteurs linéaires, c'est la force. D'accord, la force fois la vitesse linéaire fois la vitesse angulaire. D'accord. Donc, à la base, c'est Fx fois V à la puissance apparente. Ou finalement, comme tu vois, c'est le rendement fois le cos facteur de puissance. D'accord. Il y a la deuxième caractéristique les moteurs. D'accord. Donc, أول حاجة la force. هذه هي la première caractéristique. Donc, عندنا la force. D'accord. La force de poussée. هذه أول حاجة. ثاني حاجة le facteur هذا les kilowatts على kVA. D'accord. يساوي الرondement fois le cos phi. تعرفنا على le caractéristique. La fonction objectif راح تدور هنا, راح maximiser la force هذه والفاكتور هذا. Donc, la puissance électromagnétique transmise au secondaire. Fx, la force Fx fois le V, la vie linéaire, c'est la puissance électromagnétique transmise au secondaire par le moteur. A, la puissance apparente absorbée par le moteur, c'est le rendement de puissance. OK. Donc, l'optimisation, problème d'optimisation. Donc, optimisation stochastique de la CAO appliquée à un moteur linéaire. Une optimisation par une méthode stochastique. D'accord. Comme vous savez, on a fait les méthodes d'optimisation. Je vais qu'il les algorithmes ou les méthodes d'optimisation déterministes, les méthodes qu'on a généralement l'optimum global, d'accord. Donc, ce sont des méthodes moins efficaces. Normalement, l'optimisation, c'est ce qu'on appelle l'optimum local, d'accord, local. OK, c'est que les méthodes d'optimisation, généralement, ils disent l'optimum global, d'accord, l'optimum global. Les méthodes, l'inconvénient d'elles, c'est que le processus d'optimisation converge beaucoup plus vers l'optimum local, d'accord, les méthodes déterministes. OK. On a les méthodes stochastiques. Bon, les méthodes déterministes qu'on a طلبة إلى كنت شوفوا ما يحتاجوش un point
في les méthodes déterministes كنا يحتاجوا ل un point de départ, d'accord, un point de départ pour résoudre le problème, d'accord. في les méthodes stochastiques, d'accord, منهم les algorithmes génétiques, منهم la méthode Monte Carlo, récuit simulé, recherche tabou, ولا عندنا les algorithmes génétiques. هاد les méthodes stochastiques عندهم la capacité de trouver l'optimum global, l'optimum global, d'accord. نعاودوا اش معناته l'optimum global l'optimum local. عندي هنايا donc عندي une fonction par exemple هكذا une fonction هكذا d'accord هذه هي donc هنا c'est le vecteur x وهذه c'est le f x fonction objectif. شوفوا طلبة البوان هذا c'est le x1 le point هذا c'est le x2 le point هذا c'est le x3 donc هذا un processus d'optimisation pour 3 valeurs. شوفوا طلبة باللي ال x1 وال x2 كيفاش نسميوهم c'est des minimums كيفاش سميناهم طلبة ال x1 وال x3 هنايا c'est des minimums كيفاش نسميوهم كيفاش سميناهم كيفاش سميناهم سي دي مينيموم لوكال. شوفوا وفين هو المينيموم جلوبال ها اكس 2 كبر منهم داكور. هذا هو المينيموم جلوبال وهذا سي لوكال وهذا سي لوكال داكور. دونك جينيرالمون لا ميثود دوبتيميزاسيون اللي مليحه اللي تعطي لك المينيموم ولا لوبتيموم global, d'accord. Les méthodes déterministes généralement convergent vers des minimums locaux, d'accord, des minimums locaux. Les méthodes stochastiques ont l'avantage ou la capacité de trouver le minimum ou l'optimum global, d'accord, l'optimum global, ok. Donc, je vais la figure, je vais faire mon عندنا une fonction objectif عندها fonction objectif fx هنا fx هذه عندها plusieurs optimums هذا الأول وهذا الثاني وهذا الثالث. les optimums هنا c'est des minimums d'accord. عندنا minimum local ها هنا عندنا minimum local ها هنا وعندنا minimum global ها هنا d'accord. les méthodes déterministes généralement convergent vers les minimums local, d'accord. هذه الحاجة ما مليحاش, d'accord. Donc c'est des méthodes moins efficaces. L'inconvénient ديالهم كنا c'est de trouver un minimum local. Parce que le global le global c'est le minimum le plus petit. الصغير فيهم خلاص هذا هو الجلوبال, d'accord. و les méthodes déterministes les méthodes stochastiques عندهم la capacité de trouver le minimum global, d'accord, le minimum global. وهذا هو le processus d'optimisation le plus performant, c'est de trouver l'optimum global, que ce soit maximum ou là minimum, d'accord à talaba. Donc كنا l'optimisation stochastique راح نديروا l'optimisation نشوفوا les résultats d'optimisation par une méthode stochastique appliquée à un modèle linéaire هذا اللي شفناه, d'accord. Donc يقول لك هنا طلبه la fonction objectif à optimiser est habituellement une performance du moteur, d'accord. شفنا deux performances, les forces électromagnétiques ou le facteur les kilowatts على les kVA, d'accord. هذو هما les deux performances importantes على moteur linéaire. Donc la fonction objectif راح تدور في les deux performances هذو, راح maximiser les deux performances هذو du moteur tel que le rendement, le facteur de puissance, la force de démarrage, le rapport de la puissance utile, le poids, etc. D'accord. راح نخيروا les fonctions objectives les performances هذو.
de performance. شفنا la force وشفنا le facteur les kilowatts على les cavaliers. D'accord. أول حاجة طلبة احنا واش كنا إلا كان تشفاو كنا un processus d'optimisation البروبلème d'optimisation واش فيه une fonction objectif optimisé حاب optimiser une fonction objectif fx x هذا ماذا يساوي c'est un vecteur فيه les paramètres d'optimisation les paramètres de conception d'accord عندنا les xi هذو عندهم les limites ديالهم xi min و xi max وعندنا des contraintes les gx أصغر أو تساوي الصفر c'est des contraintes d'inégalité ou les hx تساوي الصفر par exemple c'est des contraintes d'égalité هذا هو البروبلème d'optimisation d'accord أول حاجة راح نشوفوا les paramètres de conception دابا هما les paramètres اللي راح يأثروا على la fonction objectif d'accord donc كنا احنا عندنا une fonction objectif d'accord تقدر تكون la force تقدر تكون le facteur les kilowatts على les cavaliers d'accord حنا رايحين نوبتيميزيو هاد لا فونكسيون اوبتيميزي هاد لا فونكسيون هذه d'accord توبتيميزي هاد لا فونكسيون اوكي لازمك تحوس على لو فيكتور هذا les paramètres de conception d'accord x1 x2 etc اللي يوبتيميزيو هاد لا فونكسيون اوبجيكتيف هاد لا فونكسيون اوبجيكتيف d'accord donc نشوفوا les paramètres de conception هنا donc paramètres initiaux du moteur il s'agit ici d'établir un CAO optimisé de la structure d'un moteur linéaire à induction dont les paramètres initiaux sont récapitulés في الطابلو 1 هذوك les paramètres initiaux تاع le moteur راهم موجودين في الطابلو 1 وراه الطابلو 1 l'exemple d'application هم les paramètres initiaux تاع الموتور راح نشوفوا الموتور لينيير هذا MLS موتور لينيير simple injection هم les paramètres initiaux le nombre de phases le nombre de pôles le nombre d'encoches عندنا le pas polaire etc راني شرحت لكم هاد les paramètres هذو في الحصه اللي فاتت d'accord donc En général, c'est au concepteur de choisir les variables à optimiser. لازم نعرف نخير les paramètres à optimiser. D'accord. Les أثروا مباشرة على la fonction objective. Le vecteur x هذاك ترى. Le vecteur x كنا la fonction objective تكون en fonction des paramètres de conception اللي هو le vecteur x. D'accord. لازم تخير c'est le concepteur qui va choisir les paramètres de conception et les paramètres d'optimisation. Le vecteur x هذاك اللي عندهم une influence directe على les performances ou la fonction objective. En général, c'est au concepteur de choisir les variables à optimiser et leur plage de variation. لازم تكون عندهم une plage de variation. مجال تاع التغير تاعهم. Donc, il est question de trouver un vecteur x, d'accord, il est question de trouver un vecteur x, les paramètres de conception d'un ensemble des paramètres structurels du moteur qui optimise une fonction objective fx. Donc, je vais citer ou je vais trouver les paramètres de conception, le vecteur x qui optimise la fonction objective, d'accord. Voilà les paramètres de conception. هنايا طلبه عندنا لونسومبل تاع لي بارامتر دو كونسيبسيون لو فيكتور اكس هذا عندنا لونترفير الجي عندنا لو بابولار لو طو عندنا ليبيسور تاع لاسي دو سكوندير دي اي ال عندنا ليبيسور دو لا كوش اون الومنيوم دي ا ال تاع السكوندير عندنا لوفيرتور تاع لونكوش على البا دونتير الكاتي هذا وعندنا لا لونغور ترانسفيرسال داكور دونك هاو عندنا هنايا
هام لي زونكوش داكور، هاو البريمير تاعي داكور، هاو البريمير تاعي، وها هو السكوندير داكور. دونك باش نفهموها مليح نجيبو هاد لا فيغور لهنا. كنا حنا عندنا دي فونكسيون اوبجيكتيف ا اوبتيميزي، لازم نخير لي بارامتر دو كونسيبسيون، راح نوبتيميزي هادوك لي بارامتر بهم نحسب لا فونكسيون اوبجيكتيف. علاش؟ باسكو لا فونكسيون اوبجيكتيف تكون فونكسيون تاع لي بارامتر دو كونسيبسيون هادو داكور. هاو عندك هنايا دونك الطلبه هاو عندي هنايا البريمير، هادو سي دي زونكوش داكور، هادو سي دي زونكوش. هنايا راح نحط لي زونكوش تاعي داكور الطلبه، هذا هو البريمير اوكي. وعندي هذا هو البريمير، وعندي هاو السكوندير داكور، هذا هو السكوندير فيه دو كوش. لاكوش الاولى هاو ليبيسور، لاكوش الاولى مخدومه بالالومنيوم، هذه لاكوش داكور ما تبانش مليح داكور. هاي لاكوش الاولى دي ا ال، ليبيسور ديالها سي دي ا ال. لاكوش الثانيه سي لاسي دي اي ار، دي ايرون، هاي هنايا هذه هي داكور. وهذا الحديد وهذا الالومنيوم، يعني عندك دو كوش اوكي. هذا فيما يخص السكوندير الطلبه اوكي. دونك ستركتور دان موتور لينيير اندكسيون ولي بارامتر جيومتريك ديالو. دونك بين البريمير والسكوندير عندي واش عندي؟ هذا سي لو جي، سي لونتريفير داكور. وعندي لوفيرتور تاع لونكوش، هاي لونكوش هنا، هاي لوفيرتور ديالها او او اونكوش ولا تيتا او داكور. وعندي لو با بولار الضوء، لو با بولار هاو منا لهن فيه 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 تاع لي زونكوش. حنا عندنا 61 اونكوش داكور. دونك البا بولار تكري فيه واحد 10 فاصل، واحد 10 فاصل اونكوش داكور. دونك كي نجي نحسب واحد عندي 61 اونكوش الطلبه. كي نجيو نشوفوا هنايا فين هي؟ هاي هنايا لو نومبر دونكوش تاع البريمير، لو نومبر دونكوش تاع البريمير زاد 61 61 داكور. واش عندي هنايا؟ البابولار فيه تقريبا واحد 10 فاصل. كي تقسم انت عندي لو نومبر دو بير دو بول، ثاني لو نومبر دو بير دو بول، هاي لو نومبر دو بير دو بول عندي 6. دونك 61 على 6 غيطلع لك واحد 10 فاصل داكور، 10 فاصل داكور. سي ان نومبر فراكسيونير داكور، سي ان نومبر فراكسيونير تاع لي زونكوش. نحسب 1 2 3 4 5 6 7 8 9 مع الزياده هذه اللي منا ومنا، دونك تقريبا ابري 10 فاصل. هذا هو ان با بولار داكور، ان با بولار. با بولار هذا طلبه كي نجيو نشوفوه واش حكينا. عندنا ان بول باغ اكزومبل، هاو لو بول الاولي، لو بول نور، وهاو لو بول الثاني، لو بول سود. البا بولار سي لا ديستونس بين دو بول ادجاسون، هذا هو لو با بولار. تحكم الوسط تاع البول نور وزيد تحكم لا مواتي تاع البول سود، المسافه بيناتهم سي لو با بولار اوكي. طلبه ويش شي؟ راكم تسمعوا فيا مليح؟ نسمع فيك. هاي نسمع. اوكي ما دخلوش طلبه بزاف. راكم في 9. دونك طلبه 10 مينوت، ان بوست تاع 10 مينوت ونكملوا هكذا. ان شاء الله رب يسلمك. اوكي
السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. السلام ورحمة الله وبركاته. بون طلبة كنا طلبة دونك احنا واش كنديروا عندنا موتور لينيير باش نتفاهموا داكور عندنا موتور لينيير الموتور لينيير هذا فيه ان بريمير ان سكوندير شفنا البرينسيپ دو فونكسيونمون ديالو كيفاش يخدم فينالمون عنده دي كاركتيرستيك امبورطون داكور دي بيرفورمانس امبورطون اللي هي لا فورس دو بوسي ولا لا فورس الكترومagnétique داكور شفنا كيفاش نحسبوها عندها دو كومبوزونت الاف اكس والاف ايغريك وعندنا ثانيك اون كاركتيرستيك ولا اون بيرفورمانس خلاف اللي هو لو فاكتور تاع لا بويسونس اكتيف على لا بويسونس رياكتيف لي كيلو وات على لي كافي داكور دونك كنا حنا عندنا اون فونكسيون اوبجيكتيف اوبتيميزي ولا دي فونكسيون اوبجيكتيف لازم نحوسوا على لو فيكتور اكس الطلبه داكور لو فيكتور اكس اوكي لو فيكتور اكس عندي الطلبه اون فونكسيون اوبجيكتيف ا اوبتيميزي داكور تكون اون فونكسيون le vecteur x هذا d'accord le vecteur x d'accord c'est les paramètres de conception x1 يقدر يكونوا 6 قد ما يكون لو نومبر تاع les paramètres de conception ولا le vecteur x هذا لا طاي ديالو تكون كبيره قد ما l'optimisation تكون plus performante d'accord قد ما تجبر لا سوليسيون لا بلو اوبتيمال قد ما تفاريي لو نومبر توسع تكبر لو نومبر تاع لو فيكتور هذا عندك بليزيور paramètres de conception que demain le processus d'optimisation est convergé vers les variables les plus optimales, les variables les plus optimales, d'accord. x3 par exemple jusqu'à xn, d'accord. حنا أول حاجة راح نديرو la définition تاع le vecteur x هذا, d'accord. Le vecteur x هذا الطلبة le vecteur x هذا, d'accord. يقدر يكونوا سي دي بارامتر جيومتريك ولا يقدر يكون سي دي بارامتر فيزيك داكور دي بارامتر جيومتريك ويقدر يكونوا سي دي بارامتر فيزيك داكور في لا كونسيبسيون تاعنا حنا في الموتور هذا عندنا ستة تاع عندنا 1 2 3 4 5 6 تاع les paramètres de conception géométrique. On a l'entrefer, le pas polaire, l'épaisseur de la cité secondaire, l'épaisseur de la couche en aluminium, l'ouverture de l'encoche à le pas dentaire, c'est un rapport, ou la longueur transverse. On va voir هنايا. ها هنا الموتور ديالي. D'accord. Donc وين راهو. Donc نجيبو هنا تفضل. مش كنبارطاجي لينا ليكرون ستير. ما نبارطاجيش ليكرون. نعم. اوكي. كنا سي بون هكذا. اوكي شيخ. نعم ستير. اوكي. كنا هاو البريمير داكور فيه لي زونكوش لونكوش الاولى الثانيه الثالثه الرابعه انسي دو سويت داكور هزيناه با بولار باسكو هو لو نومبر دونكوش تاع الموتور ديالي زاد ايغال 61 داكور زاد ايغال 61 اونكوش اوكي دونك عندي البريمير فيه لي زونكوش اوكي هم لي زونكوش ديالي وعندي سكوندير هاو لو سكوندير تاعي هاو هنايا فيه دو كوش لا كوش من الالومنيوم l'épaisseur ديالها DAL ولا كوش فيرومagnétique DIR يعني ايرون بالانجليزيه سي لو فير الايرون سي لو فير ايرون ما تنساوش ايرون سي لو فير داكور دونك واش عندي انا عندي لو با بولار داكور هاو هنا هذا لو با بولار اوكي فيه كنا تقريبا واحد 10 فاصل حاجه دي فيرغول اونكوش سي ان نومبر فراكسيونير داكور هاو كي تحسب هنايا تجبر واحد 10 فاصل اوكي عندنا تانيك
عندنا في البريمير بعده عندنا لوفيرتور تاع لونكوش. هاي هنايا، هاي لونكوش داكور، هاي لوفيرتور ديالها تيتا او داكور، تيتا او لوفيرتور ديالها بشحال كتفتح. هاي لونكوش هادي كامل سي لونكوش. اوكي هاي لونكوش هادي، هاي اونفان. دونك هاي لونكوش تاعي هنايا، دونك سي تيتا او داكور. بمعنى اخر يعني يا طلبه شوفوا كي نحكم هنا نحكم اون لونكوش، هاي لونكوش داكور. توجور واش عندي لا دون وعندي لونكوش ومن بعد عندي لا دون. دونك هنايا سي الحديد داكور، هنايا في الجوانب ديالها سي الحديد، وهنايا كاينه لا بوبين، تحط لا بوبين تاعك في لونكوش داكور. لونكوش عندها لوفيرتور ديالها اللي هي تيتا او داكور. لوفيرتور ديالها باش كتفتح بالمليمتر ولا بالدوغري، تقدر تطيح لك ثاني بالدرجات بلي دوغري. اوكي دونك كنا البابولار لوفيرتور تاع لونكوش في البريمير، توجور في البريمير عندنا البابولار لوفيرتور تاع لونكوش، وعندنا الطو دي هذا لو طو دي، الطو دي. الطو دي هذا سي لو با دونتير، با دونتير، دونتير لا بليتو سي لو با دونتير. دوك نشوفو واش معناتو هذا، جاي من لا دون، لا دون تاعك سي لو با دونتير، بشحال كتمشي لا دون ديالك داكور. شوفوا هنايا الطو دي هذا واش فيه، فيه اون اونكوش بلوس ان دون داكور. هاو هنا نعاود عندي لونكوش ومن بعد عندي لا دون، من بعد عندي لونكوش ومن بعد عندي لا دون داكور. هادي سي لونكوش، شوفوه مليح اللي فيها لي بوبين سي لونكوش، وهادو الحديد هذا سي لا دون تاعي. اوكي طلبه هادي سي لا دون. كيقول لك هو البا دونتير هي المسافه هذه هكذا منا لنا، هذا هو لو با دونتير داكور. فيه لا دون وفيه لونكوش داكور، هذا هو البا دونتير منا لنا، يعني منا لنا. اوكي اوكي طلبه. اوكي شيخ. Oui. اوكي دونك فيما يخص البا دونتير اوكي عندنا 3 بارامتر في البريمير، الطو، البابولار، الطو دي، البا دونتير، والتيتا او لوفيرتور تاع لونكوش داكور. في السكوندير عندي لاكوش اون الومنيوم دي ا ال ولاكوش اون فيرومagnétique ولا اون فير دي اي ار داكور. هذا هو السكوندير، هذا هو السكوندير. دونك نجيو لهن في السكوندير واش عندي. هاو السكوندير هذا كامل داكور. السكوندير فيه دو كوش، لاكوش الاولى
l'épaisseur ديالها c'est D aluminium, d'accord. ولا couche الثانية هذه c'est le D IR يعني iron الحديد, d'accord. اوكي طلبة. دونك بالالومنيوم هنايا لي كورون راح vont se développer في la plaque en aluminium. Ok, c'est des courants qui vont se développer. Donc انت كيجيك الشون تاع البريمير, الشون تاع البريمير واش راح يصرى في السكوندير, c'est des courants qui vont, c'est des courants induits. Ok, les courants induits هادو elles-mêmes يعطيو لك un champ. D'accord. L'interaction entre le champ primaire ou le champ secondaire يعطي ce qu'on appelle la force électromagnétique. C'est le principe de fonctionnement. Ok. Est-ce que c'est clair? واضح الشيخ. وي شيخ واضح. Ok. Donc, on a في السكوندير عندنا دي ال والدي اي ار, داكور. وعندنا لونتريفير, هاو لونتريفير هنا طلبه بين البريمير والسكوندير, هاو الجي هذا, داكور, بوتي جي, داكور. الفيد اللي راهو بين الحديد تاع البريمير والحديد تاع السكوندير ولا لو سكوندير. اوكي, لو جي, الجاب, داكور. جي سي الجاب, داكور, لونتريفير. اوكي. دونك نحنا دونك كنا l'entrefer, le pas polaire, l'épaisseur تاع l'acier en secondaire, le DIR, l'épaisseur تاع la couche en aluminium DAL, وعندنا الرابور KT هذا اللي هو لو فيرتي تاع لونكوش على البا دونتير تيتا او على طو دي, وعندنا لا لونغور ترانسفيرسال تاع لاسيو دو سكوندير, la longueur transversale تاع l'acier du secondaire. وين راهي؟ ها هي هنايا, هذه هي في الترانسفيرسال ديالو, يعني كي نحكم انا الموتور, نحكم الموتور تاعي, دونك هاو الموتور, داكور. الا كان عندي هاو الموتور تاعي, هذا هو الموتور, داكور. هذه سي لا لونغور لونجيتودينال, وهذه سي لا لونغور ترانسفيرسال, داكور. اوميغا, داكور. هذه سي لا لونغور longitudinale, وهذه c'est la longueur transversale. Finalement, il est suivant Z, bien sûr. D'accord, c'est suivant Z. وهنا عندك c'est le repère X ou Y. D'accord. هنايا W هذه c'est la longueur transversale تاع le secondaire. Ok. Donc 1 2 3 4 5 6 هادو هما لي بارامتر دو كونسيبسيون, الجي, الطو, دي اي ار, دي ا ال, الكاتي والاوميغا. يعني واش معناتو هذه الحكايه طلبه؟ دونك حنا عندنا une fonction objectif, la fonction objectif تاعي, d'accord, en fonction, هذه هي la fonction objectif F O. Les paramètres de conception ماذا يساوي؟ c'est le pas polaire, d'accord, اللي هو ال X1, d'accord. واش عندي تانيك؟ الطو, البا بولار. واش عندي تاني كطلبه؟ واش كنا عندي لونترفال اللي هو لو جي x2 par exemple, عندي الدي اي ار l'épaisseur تاع لاصيف سكوندير, عندي l'épaisseur تاع لا كوش من الالومنيوم, دونك هذا سي الاكس 3 وهذا سي الاكس 4, وعندي تانيك الكاتي داكور اللي هو لو فيرتي تاع لونكوش على البا دونتير, وعندي الاوميغا لا لونغور ترانسفيرسال تاع لاسيف سكوندير x4 x5 والاكس 6.
دونك المجموع عندي 6 تاع لي بارامتر دو كونسيبسيون هادو راح نديروا لهم لوبتيميزاسيون داكور كي نجبر الفيكتور هذا اوبتيمال كي نحسب نعوضوا في لا فونكسيون اوبجيكتيف نجبر لا فونكسيون اوبجيكتيف اوبتيميزي داكور اوبتيميزي اوكي هذا هو le vecteur de paramètres ou les variables de conception كاين 6 est-ce que c'est clair à طلبه est-ce que c'est clair واضح الشيخ اوكي هادو هما لي بارامتر ولا لي فاريابل دو كونسيبسيون اوكي دونك allez اول حاجه قمنا بها بارامتر c'est de trouver le vecteur des paramètres de conception يقول لك هنا pendant l'opération تاع l'optimisation l'algorithme d'optimisation a juste un ensemble de structurels c'est des paramètres structurels c'est des paramètres géométriques هنايا ما كاينش حاجه فيزيك d'accord qui influence بصفه معتبره considérablement les caractéristiques d'un moteur linéaire à savoir عندنا l'entrefer apolaire le rapport le KT هذاك تاع l'ouverture de l'encoche au pape dentaire l'épaisseur تاع la couche conductrice en aluminium DAL l'épaisseur تاع la couche du ferromagnétique de secondaire DIR وعندنا la longueur transversale du ferromagnétique de secondaire اللي هي الدبل في هذه داكور نروحوا دروك طلبه لي فونكسيون اوبجيكتيف ثاني حاجه نروحوا نشوفوا دابا هما لي فونكسيون الهدف ديالنا لي فونكسيون اوبجيكتيف داكور لي فونكسيون اوبجيكتيف ا اوبتيميزي عندنا دو فونكسيون اوبجيكتيف ا اوبتيميزي الاولى maximiser la moyenne maximiser la moyenne تاع le produit rendement fois le facteur de puissance d'un moteur linéaire à induction OK هاي الاولى F1X c'est mine la valeur moyenne تاع la performance هذيك اللي شفناها le rapport les kilowatts على الكافيه les kilowatts على الكافيه ماذا يساوي c'est le rendement fois le cos phi يا اخي طلع c'est le rendement fois le cos phi donc la fonction objectif الاولى maximiser la valeur moyenne mine هذه les kilowatts على الكافيه وتساوي la valeur moyenne تاع le facteur de puissance fois le cos phi هذه هي لا فونكسيون اوبجيكتيف الاولى داكور دونك لا فونكسيون اوبجيكتيف الاولى سميناها الاف 1 بيان سور راح تكون فونكسيون تاع لو فيكتور اكس هذاك سي لا فالور موين تاع واش تاع لو فاكتور هذاك لا بيرفورمانس اللي حسبناها اللي شفناها لي كيلو وات على لي كافيه وين هي نفسها طلبه الروندمون فوا الكوس بي دونك هذه لازم تماكسيميزا داكور ا ماكسيميزي لا فونكسيون اوبجيكتيف الاولى لا فالور موين اوكي هذه لا فونكسيون اوبجيكتيف الاولى لا فونكسيون اوبجيكتيف الثانيه maximiser le rapport de la force de démarrage, la force اللي حسبناها الاف سي جي فيكتوريال بي la force de démarrage du moteur الاف اكس دي نهزو غير الاف اكس برك يا اخي جبرنا احنا باللي الاف لا فورس فيها دو كومبوزونت الاف اي والاف اكس لا فورس دو بوزي اللي طبع لك الموتور سي الاف اكس داكور اف اكس دي واش معناته لا فورس دو ديماراج على لو بوا تاع البريمير لا ماس تاع البريمير اون بلس لو بوا تاع السكوندير ام اس دونك لا فونكسيون اوبجيكتيف الثانيه سي دو ماكسيميزي لو رابور تاع لا فورس دو بوسي دو ديماراج هذه اف اكس لا كومبوزونت اكس طلبه ماشي الايكغيك الاكس اللي كتطبع الموتور لا فورس دو بوسي داكور الاف اكس دي دو ديماراج على لو بوا تاع الموتور ام هذا سي لو بوا تاع الموتور وتساوي سي الاف اكس دي لو بوا تاع الموتور سي لو بوا تاع البريمير بلس لو بوا تاع لو سكوندير داكور دونك عندنا لا فورس على لا ماس تاع السكوندير واش فيه الحديد وفيه الالومنيوم السكوندير واش فيه الحديد بلس الالومنيوم دونك لا ماس تاع السكوندير هي لا ماس تاع الاف او الحديد تاع السكوندير بلس الام ا ال يعني الالومنيوم تاع لا ماس تاع الالومنيوم تاع السكوندير هذا بالنسبه للبوا تاع السكوندير البوا تاع البريمير سي ام
اف او بي يعني الحديد تاع البريمال بلوس البريمال واش فيه الكويفر تانيك لا ماس تاع الكويفر داكور دونك الطلبه فيما يخص هاد الماس اش عندي انا هنا دونك هذا هو البريمال داكور الطلبه عندي هذا هو البريمال هذا هو اوكي ابري يا طلبه دونك ما تصلحش هكذا دونك واش عندي هنا عندي دي زونكوش اوكي سي دي زونكوش لازم هادو لي زيستوار نعاودهم باش يترسخوا في الذهن تاعكم سي لا كونسيبسيون تاع لا ماشين داكور هذا هو البريمال عندي لي زونكوش هنايا سي دي بوبين سيستم تريفازي هذاك داكور دونك لا ماس تاع البريمال ماذا تساوي سي لا ماس تاع الحديد تاعو بلس لا ماس تاع الكويبر داكور لا ماس تاع الحديد هذا كامل الحديد داكور بلس لا ماس تاع الكويبر هاو هنايا سي دي بوبين داكور دونك لا ماس تاع البريمير سي لا ماس تاع لو فار بلس لا ماس تاع الكويبر اوكي هذا بالنسبه للبريمير والسكوندير واش قلنا فيه دو كوش الطلبه فيه كوش بالالومنيوم ووحده هذه سي الاف الحديد وهذه سي الالومنيوم داكور دونك فينالمون لا ماس تاع السكوندير سي لا ماس تاع الاف او الحديد بلس لا ماس تاع الالومنيوم داكور هذه هي لا ماس تاع السكوندير اوكي يا طلبه هاي دونك la deuxième fonction objectif à maximiser sur le rapport à la force Fx دي على le poids تاع الموتور le poids تاع الموتور le poids تاع البريمير la masse mp plus ms هادو هما les deux fonctions objectifs قلنا la deuxième fonction objectif c'est de maximiser le rapport à la force de poussée X تاع الديماراج كما تعرفوا لو موتور اسينكرون تكون عنده اون فورس دو ديماراج كبيره هذا هو لافونتاج تاع لي موتور اسينكرون كو سوا روتاتيف ولا لينيير على لا ماس تاع السكوندير بلس لا ماس تاع البريمير اللي هي لا ماس تاع لو موتور داكور ام موتور وتساوي الام موتور هذه هي لا دوزيام فونكسيون اوبجيكتيف اوكي اسكو سي كلار يا طلبه واضح الشيخ اوكي دونك نروحو نشوفو دروك لي كونترانت الطلبه لي كونترانت درنا لا فونكسيون اوبجيكتيف لي فونكسيون اوبجيكتيف لي بارامتر دو كونسيبسيون نروحو نشوفو لي كونترانت داكور لي كونترانت لونسومبل تاع لي كونترانت ها هنايا لي كونترانت تاعي داكور في الطابلو 3 هذا لونسومبل تاع لي كونترانت ستركتورال لي فيزيك داكور لي كونترانت هادو عندنا لونترفال يتحرك من 10 ل 30 داكور هذه سيم كونترانت داكور لونترفال يتحرك من 10 ل 30 ملم البابولار يتحرك من 150 ل 300 ملم توجور ليبيسور تاع لاسي دو سكوندير الدي اي ار هذاك يتحرك من 5 ل 45 ملم ليبيسور تاع لا كوش الالومنيوم دي ا ال يتحرك من 1 ل 10 ملم توجور الكاتي هذاك لو رابور تاع لوفيرتور تاع لونكوش على البادونتال سي رابور داكور دونك يتحرك من 0.5 ل 0.75 عندنا لا لونغور ترانسفيرسال تاع السكوندير الدبل في هذيك تحرك لك من 100 ل 120 ملم هادو كامل 1 2 3 4 5 6 هادو سي دي كونترانت جيومتريك داكور ندخلو دوك في لي كونترانت فيزيك
عندنا لا فورس دو ديماراج على لا فورس نومينال، لا فورس دو ديماراج الاف اس على لا فورس نومينال تكون اكبر، لو رابور هذا يكون اكبر من 1.5، سي كونترانت فيزيك هنا. عندنا تاليك لو رابور تاع لا فورس ماكسيمال على لا فورس نومينال، لا فورس ماكسيمال على لا فورس نومينال تكون من 1.5 ل 2.5. دو ميم سي اون كونترانت فيزيك. عندنا تاليك لاندكسيون ماكسيمال في لي دون تاع البريمال بالتسلا، داكور. لاندكسيون ماغنيتيك ما لازمش ديباسي لك 2 تسلا، داكور، في لي دون. عندنا لاندكسيون ماكسيمال في لاسي تاع السكوندير كيف بالتسلا، ما لازمش ديباسي 1.2، دونك سي اون كونترانت فيزيك ثاني. عندنا لا فالور موين تاع الفاكتور هذاك لي كيلو وات على الكافيا، لا فالور موين تكون اكبر من 0.3. هادو هما لي كونترانت: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. عندنا 11 كونترانت، داكور. المهم مخلطه هنايا سي دي كونترانت جيومتريك بلس فيزيك هكا، دي كونترانت جيومتريك بلس اوكي. دونك هو البروسيسوس دوبتيميزاسيون عنده ان اسباس دو ريشيرش وين راح يحوس، ما راحش يديباسي لي مارج هادو لونطريفير، راح يحوس من 10 ل 30، لازم يجبروا في من 10 ل 30، داكور. اوكي، ما راحش يديباسي لك 30، ما راحش يهبط من تحت 10، داكور. دو ميم بور لو با بولار. دونك اذا كان انا عندي دي كونترانت، نهزو اون كونترانت باغ اكزومبل، لا كونترانت هذه كونترانت، اون كونترانت تتحرك لك من لا فالور مينيمال لا فالور ماكسيمال، الكونترانت الاولى، داكور. وهذه الكونترانت الثانيه كيف هذه. دونك سي لا فالور نقولوا بون نعطيو لها كيما خير، كونترانت نقولوا هذه بين 3 و4، وهذه بين 5 و6، داكور. دونك ليسباس دو ريشيرش هذاك تاع الالغوريثم دوبتيميزاسيون راح يحوس لك هنا، داكور. راح يحوس في الانترفال هذا، يهز لك باغ اكزومبل لا فالور 3 ويهز لك لا فالور 4 باغ اكزومبل، يهز لك لا فالور 3 تاع لا كونترانت الاولى ولا فالور 4 تاع لا كونترانت الثانيه، ويحسب انسي دو سويت، داكور، انسي دو سويت. ليسونسيال يقعد في لا بلاج دو فارياسيون تاع لي كونترانت، اوكي. دونك فينالمون عندنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 كونترانت. اسكو سي كلار طلبه؟ Oui. اوكي. دونك راح نشوفوا لي ريزولتا دوبتيميزاسيون كما كنا طلبه. سي ميثود ستوكاستيك تخدم بالبروسيسوس الياتوار، داكور. ما عندهاش بوان دو ديبار. هاد لي ميثود ستوكاستيك عندهم لابتيتود، القدره على لابتيتود دو تروفي كنا لوبتيموم جلوبال، وهذا هو الشيء اللي مليح، داكور. لوبتيموم جلوبال، داكور. وكتاه تكون لا ميثود دوبتيميزاسيون موان افيكاس الا كان البروسيسوس دوبتيميزاسيون تاعها كونفيرج فير ان اوبتيموم لوكال. حاجه هذه ما مليحاش. لا ميثود كيفاش نجوجي انا نحكم على لا بيرفورمانس تاع لا ميثود دوبتيميزاسيون، سي لا كونفيرجونس فير لوبتيموم جلوبال، داكور. لوبتيموم جلوبال، داكور. دونك عندك انت باغ اكزومبل نعاود الحكايه هذه. الا كانت ماكسيميزي هذا سي لو اكس، وهذه سي لا فونكسيون اوبجيكتيف، داكور. دونك انا عندي هذه لا فالور وعندي هذه لا فالور وعندي هذه لا فالور. دونك هنايا عندي لا فالور هذه اكس 1 وهذه لا فالور وهذه لا فالور. هذا ستان ماكسيموم جلوبال، هذا ستان ماكسيموم لوكال، وهذا ستان ماكسيموم لوكال. دونك لا ميثود دوبتيميزاسيون اللي مليحه اللي تعطيك لا فالور هذه تاع اكس هذا، داكور. اللي ما مليحاش اللي تعطيك لا فالور هذه ولا هذه، داكور، لوكال. هذه لا فالور اكس 1 اكس 3 سي لوكال، والاكس 2 سي لوكال. نفس الحكايه بالنسبه لو مينيموم، داكور الطلبه، لو مينيموم. لي ميثود ستوكاستيك الطلبه ما عندهمش لو بوين دو ديبار اكس 0 هذاك، ما يحتاجوهش، داكور. وجينيرالمون يكونفيرجيو فير
l'optimum عندهم la de trouver l'optimum global d'accord global واش معناته نزيدو نفهموها مليح par exemple نمحي هذه سي هنايا سي اعظم قيمه من بين القيم العظمى داكور اعظم قيمه من بين القيم العظمى لو ميم كونسيبت اذا كان عندي لو مينيموم القيمه من بين القيم داكور دونك سي اعظم قيمه بالنسبه للقيم العظمى x1 x2 x3 دونك تتخيل البروسيس دوبتيميزاسيون يروح لك ب x1 لي ميثود ستي ميثود ستوكاستيك كنا داكور في لي ميثود ستوكاستيك الطلبه فين الشابيتر في لي ميثود ستوكاستيك داكور في لي ميثود ستوكاستيك عندنا هادو هما لي بلوز يوتيليزي عندنا هذه مونتي كارلو تري زوتيليزي في الدومين تاع الالكتروتكنيك وعندنا لي زالغوريثم جينيتيك حنا في ليكزومبل ديالنا هذا راح نخدموا بهذه لا ميثود دو مونتي كارلو داكور ولا لي ريزولتا تروفي سو سون دي ريزولتا trouvés en utilisant la méthode de Monte Carlo. C'est une méthode stochastique. D'accord. Donc, يقول لك هنا يا طلبه كيفاش حنا نحسبوا لا فونكسيون اوبجيكتيف هادو لي دو فونكسيون اوبجيكتيف تاعنا كيفاش راح نحسبوها كيفاش راح نحسبوا لي فونكسيون اوبجيكتيف كيفاش راح تحسبهم انت هذه لا فونكسيون اوبجيكتيف الاولى والثانيه كيفاش راح تحسبهم كيفاش راح نحسبوهم على واش نعتمدوا قلتها لكم هذه لي فونكسيون اوبجيكتيف هادو كيفاش راح نحسبوهم راح نحسبوهم بلو كالكول دو شون داكور لازم تني ندير لو كالكول دو شون تاع لا ماشين سي لا موديليزاسيون الكترومagnétique تاع ليطا مagnétique تاع لا ماشين دونك بهم نحسب لا فونكسيون اوبجيكتيف à chaque fois le processus d'optimisation pour chaque itération le processus d'optimisation او عندي الموتور هاو هنايا هذا كامل دو الموتور راح نحسب لو شون مانيتيك كي نحسب لو شون مانيتيك يعطي لي فونكسيون اوبجيكتيف ديالي نحسبهم الاف 1 والاف 2 داكور ونشوف اسكو تماكسيميزا ولا لا داكور بور شاك ايتيراسيون ليتيراسيون يفتح لك دي بوك ليتيراسيون الاولى يحسب لي بارامتر دو كونسيبسيون يحسب لي بارامتر دو كونسيبسيون الاكس داكور كي يحسب لي بارامتر يشوف لي بارامتر دو كونسيبسيون يروح ينسيريهم في ليكسبريسيون تاع لا فونكسيون اوبجيكتيف الاولى دونك يحسب الاف 1 اكس ومن بعد يزيد يحسب الاف 2 اكس داكور ويزيد يروح ليتيراسيون الثانيه داكور انسي دو سويت 3 4 اشاك فوا يحسب لك الاف 1 والاف 2 جوسكا افوار الاف 1 optimal ou F2 optimal, d'accord, la valeur optimale تاع les fonctions objectives, d'accord. Donc le calcul de champ هذا طلبه بيش بلا مانيتو statique ولا بلا مانيتو dynamique, les équations du champ, d'accord, les équations تاع le champ le magnéto statique ou la magnéto dynamique, OK. لو كان نخدموا بلي زيليمون فيني يا طلبه كيقول لك هنايا لو كان نخدم بلي زيليمون فيني لو كان نخدم ميثود نشوف نعطيكم واحد الحاجه هنايا la méthode de Monte Carlo هذه voilà donc نجيو ليها donc في le résultat d'optimisation on se limite dans cette partie à présenter quelques meilleures conceptions explorées par la méthode de Monte Carlo la méthode de Monte Carlo c'est une méthode d'optimisation qu'on a stochastique شوفوا طلبه لو كان يخدم لو شون لو كان يكالكولي لو شون الكترومagnétique تاع الموتور بان ميثود اناليتيك شوفوا كيقول لك ضربت ساعه وزوج دقائق و24 سكوند باش عطالك البروسيسوس دوبتيميزاسيون
consomme 1 heure 2 minutes 24 secondes. لو كان نخدم ان موديل اناليتيك، لو كان نخدم ان موديل نيميريك يعني بالكالكول بلي زاليمون فيني، شوف شحال يضرب 17 ساعه 15 دقيقه. داكور. دونك لي ميثود نيميريك يطولوا بصح يعطيو لك دي فالور بريسيز. داكور. هو كيخدم لو كالكول دو شون باري ميثود اناليتيك كنا كونسوما واحد الوقت تاع ساعه و 2 دقائق و24 سكوند. ولو كان يخدم ان ميثود نيميريك بلا ميثود دي زاليمون فيني طول 17 ساعه 15 minutes يعني jusqu'à avoir jusqu'à avoir la conception optimale تاع le moteur تاعنا. D'accord. Donc, نشوفوا les résultats تاع là-bas, quelques meilleures solutions du problème d'optimisation présenté précédemment. راهم في le tableau من 4 حتى ل 6. D'accord. Donc, شوفوا les résultats d'optimisation. شوفوا طلبه الطابلو هذا، الطابلو هذا quelques meilleures conceptions. هادو هما لي ميور. هاي لا فونكسيون اوبجيكتيف الاولى، لا فونكسيون اوبجيكتيف الاولى F1 اللي هي لا فالور موين تاع لي كيلووات على الكافيه. quelques meilleures conceptions كيخدم هو بالمونتي كارلو جبر لي ريزولتا هادو. quelques meilleures conceptions cas d'utilisation تاع لي فاكتور لي كيلووات على الكافيه sans contrainte تاع لا فونكسيون اوبجيكتيف F1 ماكسيميزا F1. D'accord. La conception الأولى، الثانية، الثالثة، الرابعة. Pour chaque conception عندنا les paramètres de conception. Les paramètres de conception le G, le DIR, le DAL, le KT, l'oméga ou le tau. بهادو les 6 paramètres de conception يحسب la fonction objectif. Donc جبر 0.55 90 0.55 48 0.55 65 0.54 20. هذه هي la valeur تاع لا فونكسيون اوبجيكتيف الاولى. داكور. لا فالور تاع لا فونكسيون اوبجيكتيف الاولى هذه سون كونترانت بلا ما حط لي كونترانت. نفس الحكايه ماكسيميزا لو فاكتور هذا لي كيلووات على الكافيه بصح حنايا سو كونترانت تحت القيود. جبر 4 تاع لي كونسيبسيون. هادو هما لي كونسيبسيون ميور وانت تخير لا ميور. داكور. لا فونكسيون اوبجيكتيف الاولى هي لا فالور ديالها 0.33 70 0.33 13 0.31 77 0.29 85. D'accord. وعندنا quelques meilleures conceptions تاع بلا méthode d'optimisation هذه مونتي كارلو سي ميثود ستوكاستيك تاع لابا سو كونترانت تاع لا فونكسيون اوبجيكتيف الثانيه. 4 تاع لي كونسيبسيون. هاي لا فونكسيون اوبجيكتيف 13.78 13 48 1 12 25 7 و11 208. داكور. نشوفوا لي رومارك. شوفوا الطلبه لي رومارك. لو كان نهزوا له الطابلو الاول. اما هي اللي مليحه في رايكم. هاو الطابلو الاول هذا. داكور. تاع لا فونكسيون اوبجيكتيف F1 لو فاكتور هذا كيلووات على الكافيه. في رايكم دابا هي اللي مليحه من بين هادو الربعه. هادو هما لي ميور. نقدر انا نهز وحده منهم. دابا هي لا ميور. هيا الطلبه. اللي تعطيك فاكتور دو بويسونس كبيره مسيو. اللي تمد لنا فاكتور دو بويسونس كبير. حنا اون فا ماكسيميزي. ماشي فاكتور دو بويسونس. لو روندمون فوا الفاكتور دو بويسونس. الكيلووات هذا على الكافيه سي لو روندمون فوا الفاكتور دو بويسونس. هي عطيني لا فالور. دابا هي اللي مليحه. الاولى الثانيه الثالثه الرابعه. الاولى نورمالمون. دونك سي ماكسيميزي 0.55 90. داكور. هذه 0.55 48 0.55 65 0.54 20. داكور. كيفاش نعرف باللي هي اللي مليحه؟ لازم نكومباريها بلي بارامتر انيسيال. داكور. شوفوا واش يقول لك هنايا. دونك نوت دابري لي ريزولتا دوبتيميزاسيون ينت امélioration تاع لي بيرفورمانس اوبتيميزي بارابور au moteur linéaire initial. Le tableau 7. شوف la fonction objectif initiale. La fonction objectif الأولى initiale شحال تساوي؟ 0 35 99. فين نجبروها؟ نجبروها في الطابلو 7. هاو لي بارامتر initial تاع الموتور. فين هي؟ la fonction objectif هاي la fonction objectif 0 35 99 0 35 99. دونك هذه هي لا فونكسيون اوبجيكتيف انيسيال 0.35 99. لا فونكسيون اوبجيكتيف اوبتيمال اللي حكينا عليها
داكور سي 0.55 90 0.55 90 سامحوني يا طلبة. دونك يا طلبه باش نعرف انا اسكو لا فونكسيون اوبجيكتيف ديالي توبتيميزات او با لازم نخزر لي بارامتر انيسيال. نشوفوا الطابلو هذا هاي لا فونكسيون اوبجيكتيف الاولى لي كيلو وات على لي كافي يعني لي فاكتور دو بويسونس فوا لي روندمون. هاي هنايا 0.35 99 داكور. وفي الطابلو تاع لي كونسيبسيون اوبتيمال شحال جبرناها ها هي 0.55 99 لا ماكسيمال فيهم. دونك كاينه اون اميليوراسيون هنايا داكور الطلبه. اف 1 انيسيال 0.55 99 والاف 1 اوبتيمال 0.55 90. بشحال طلعت لك يا طلبه؟ طلعت لك تقريب 55.32% بارابور لا فالور انيسيال. كيفاش نحسب انا هذه 55.32؟ عندي الاف 1 اوبتيمال تنحي منها الاف 1 انيسيال يعني 0.55 90 تنقصها 0.35 99 وتعاود تقسم على الاف 1 انيسيال اللي هي 0.35 99 وتضرب في 100. دونك طلعت لك هنايا دونك لا فونكسيون اوبجيكتيف هنايا ولا لو فاكتور لي كيلو وات على الكافيه توغمونطا بنسبه ان بورسونتاج تاع 55.32% داكور. يعني 0.55 90 كانت 0.35 99 ولات لك 0.55 90. دونك طلعت لك ابري ب 55.32% 55.32% بارابور لا فونكسيون اف 1 انيسيال بارابور 0.35 99 داكور. داكور الطلبه اسكو فهمتوا هذه الحكايه ولا ما فهمتوهاش؟ Oui, monsieur. وي مسيو. لو بورسونتاج هذا 55 سي بارابور لا ريفيرونس ديالي. لا ريفيرونس هي 0.35 99 بون تنقص لا فالور اوبتيمال. لا فالور اوبتيمال تنقص منها لا فالور انيسيال وتعاود تقسم على لا فالور انيسيال وتضرب في 100. دونك تطلع ابري البورسونتاج بشحال طلعت لك لا فونكسيون اوبجيكتيف الاولى ب 55.32% داكور. او يقول لك هنايا اون ايفي دون لو كا دو لا ميور سوليسيون تاع الطابلو 4 la valeur moyenne du facteur les kilowatts à kVA a subi une augmentation de 0,35 حتى ل 0,55 soit une amélioration de 55,32% en absence de contrainte. En absence de contrainte. يعني الطابلو 4 en absence de contrainte. OK. بالنسبه للفونكسيون اوبجيكتيف تاعنا بالنسبه للفونكسيون اوبجيكتيف الاولى داكور لو رابور لي كيلو وات على الكافيه شفنا باللي تماكسيميزا طلع من 0.35 حتى ل 0.55 داكور. دونك لا فونكسيون اوبجيكتيف الثانيه دون لو كا دون اوبتيميزاسيون تاع لو رابور دو لا فورس دو ديماراج على لو بوا دو موتور يعني لا فونكسيون اوبجيكتيف الثانيه داكور. هذه لا فونكسيون اوبجيكتيف الثانيه سي لا فورس دو ديماراج على لو بوا تاع الموتور داكور. هذه راهي موجوده في لي ميور كونسيبسيون ديالها. ها هي الاف 2 هاي هنايا الطابلو 6 عندنا 13 78 13 48 12 257 11 208 داكور. في الانتربريتاسيون تاع لي ريزولتا كنا دون لو كا دون اوبتيميزاسيون تاع لا فورس le rapport à la force de démarrage à le poids à le moteur, on note une amélioration de la fonction objectif F2 من 6,092 هذه لا فالور انيسيال. وين نجبرها؟ هاي هنا لا فونكسيون اوبجيكتيف الثانيه انيسيال 6.092
وحنا واش جبرنا طلبه جبرنا كنا 6.0 هذه انيسيال. واش جبرنا هنايا؟ جبرنا 1378 1348 12 257 وجبرنا 11 208 دونك une augmentation considérable طلعت تقريبا بالدوبل داكور. دونك amélioration de la fonction objectif F2 من 6.092 ل 13.78 لا فالور ماكسيموم تاع لي 4 فالور هادو داكور 1378 1348 12 دونك حنا نخيروا 1378 داكور. دونك لو رابور هذاك زاد من القيمه 6.092 حتى القيمه 1378 فوال لو طابلو 6 والوين سوا اون اوغمونطاسيون تاع لا فورس دو ديماراج تاع الموتور من 891 فاصل بون كي دونك نشوفوا كيفاش تطلع لا فورس هذه. دونك لو رابور هذا لا فالور انيسيال تاعو 6.092 نيوتن على الكيلوغرام. سي لو رابور سي لا فورس على لا ماس ولا لا فالور اوبتيمال 13.78 780 نيوتن كيلوغرام. شحال البورسونتاج؟ عطيوني البورسونتاج الطلبه بشحال طلعت البورسونتاج يعني بارابور لا فالور انيسيال بشحال طلعت. هاي يعطيوني البورسونتاج احسبوه مباشره. هاي عندي لا فالور انيسيال 6.092 ولا فالور اوبتيمال اللي جبرناها 13.78 كومبيان بالبورسونتاج بالنسبه المئويه بشحال طلعت؟ هيا طلبه طلبه عطيوني بالبورسونتاج شحال طلعت هذه لا فورس دو لو رابور هذا تاع لا فورس دو ديماراج على لا ماس بالبورسونتاج. هيا طلبه راكم معايا؟ انا معاك شيخ، انا معاك. عطيوني بالبورسونتاج شحال طلعت 126 مسيو 126.198 مسيو. اوكي هذيك هي دونك سي 13.780 هي 13.780 نقصلها شحال 6.0 92 على 6.092 بيان سور ونضربها في 100 شحال 126.198 داكور. طلعت لك تقريبا 126% بارابور لهذه لا فالور انيسيال داكور بارابور لا فالور انيسيال. دونك عندنا تحسن في لي بيرفورمانس هنايا طلبه داكور. دونك سوا واش يقول لك دونك عندنا حنا فونكسيون اوبجيكتيف الثانيه واش كنا سي لا فورس لو رابور تاع لا فورس دو ديماراج اف اكس دي على لا ماس داكور. دونك مادام هذه تماكسيميزات دونك لا فورس تماكسيميزات مي لا ماس واش بها وقتها تماكسيميزا هذه الاف 2 تماكسيميزا لا فورس وتمينيميزا لا ماس داكور تماكسيميزا لا فورس وتمينيميزا لا ماس. دونك هاو يقول لك هنا سوا اون اوغمونطاسيون تاع لا فورس دو ديماراج دو موتور طلعت من 891.15 نيوتن ل 1505.8 نيوتن داكور. دونك لا فورس تماكسيميزات une diminution تاع لو بوا et une diminution تاع لو بوا تاع لو موتور 146 كيلو
ل 109.3 كيلو. دونك تمينيميزا لا ماس بيان سور لازم تمينيميزا، حاجه باينه لا ماس لازم تمينيميزا ولا فورس لازم تماكسيميزا. سي تو افي ناتورال في لي بيرفورمانس تاع لي موتور. طلبه هذا ستان اكزومبل، هذا جبته العام اللي فات في الامتحان، هذا كامل الاكزومبل هذا جبته كوم اكزرسيس في الامتحان تاع العام اللي فات. اوكي دونك يا طلبه نورمالمون كملنا، بقات لنا نتلاقاو في الاثنين الجاي ان شاء الله. داكور نزيد نخدم لكم دي زيكزومبل باش تفهموا لي بروبليم دوبتيميزاسيون وكومباريو بلي ميثود، دابا هي لا ميثود اللي مليحه. داكور نزيدو نخدموا ان اكزومبل دابليكاسيون تاع لا ماشين سينكرونايمون بارمانون باغ اكزومبل. نزيد نخدم لكم اذا كان يكفينا الوقت، المهم نزيد نخدم لكم نقولوا ماكسيموم 2 زيكزومبل اون تو. راح يكونوا عندنا 3 تاع لي زيكزومبل دوبتيميزاسيون. داكور هكذا طلبه راني نبعث لكم في لابواط. بالنسبه راح ندير لكم ان كوسيام على لو تي بي 1. داكور ان كوسيام على لو تي بي 1. داكور طلبه كوسيام على لو تي بي 1. اوكي وقتها راني نبعث لكم ان شاء الله في لابواط ايميل ونعلمكم في الجروب تاع الفيسبوك ولا تجبروه في الموديل. نورمالمون اليوم الاثنين ليسونسيال نعلمكم ان شاء الله وقتها نديروا ان كوسيام على لو تي بي 1. ان كوسيام على لو تي بي 1. جو ريبيت اون فوا انكور ان كوسيام على لو تي بي 1. اوكي طلبه اسكو فوز داكور راكم تسمعوا فيا؟ وي مسيو. اوكي وي مسيو. نعم أستاذ. لو تي بي 1 هكذا راني نعلمكم ونفورميكم ان شاء الله وقتها نديروه. اوكي بون الى الملتقى باذن الله وبالتوفيق ان شاء الله طلبه. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته.